هنتعلم اللحام الدائري. ده تعليم اللحام الدائري. تعالى هنا. طبعا انا بدأت ما وقفتش، ايدي ما وقفتش الا عند النهاية. تبدأ البودرة تطلع معاك داير ما يدور لوحدها. بس طبعا لما يبدأ الحديد يبرد عشان درجة السخونية بتبقى عالية. ساعة ما درجة السخونية ما بتقل البودرة لو اللحام نضيف واللحام حلو تبدأ البودرة تطلع لوحدها زي ما هوريك دلوقتي. طبعا في بداية اللحام هات على ايدي هنا. تعالى. تبدأ اللحام بزاوية كده وتبدأ تمشي داير ما يدور باللحام. طبعا البودرة بدأت تطلع اهي. البودرة بدأت تطلع اهي. طلعان البودرة دليل على ان اللحام حلو. تبدأ اللحام بزاوية تبدأ تلف. طبعا ايدك بتروح وتيجي 1 2 1 2. وطبعا زاويتك انت كمان بتتحرك، يعني انت كمان بتلف بالسلك لحد ما تيجي عند النهاية يطلع معاك بالشكل ده. اعمل لايك واشتراك في القناة وانتظروا مننا المزيد ان شاء الله. شكرا.